بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم عندنا أمر بريك ودايمنشن بريك. أولا نرسم مستطيل ريكتانجل، ونرسم دائرة، ونرسم خط. نكتب الاختصار مال بريك PR، انتر، ونضغط على الريكتانجل. هاي اعتبرت النقطة الأولى وهاي النقطة الثانية. نكرر الأمر، نضغط هنا بالدائرة، هاي النقطة الأولى وهاي النقطة الثانية. نكرر الأمر بضغط انتر، راح نضغط هنا وهنا فقطع عنا اللاين. هذا كل ما يتعلق بالبريك. أما بريك دايمنشن فراح نرسم قياسات، لنفرض منها قياس لهنا، وعندنا قياس آخر من هنا لهنا. فنكتب دايمنشن بريك، اختصار ماله دم بريك، انتر. يطلب من عندنا هنا سيلكت دايمنشن، هذا الدايمنشن راح نقطعه ونقول له انتر، فانقطع عندنا مثل ما تلاحظون هذا القياس نتيجة تقاطع قياسين. هذا كل ما يتعلق بالأمر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.